حمودة، حمودة. ها؟ خلص فيديو جديد، واليوم رح نشوف الكمالة مع أسيل بعد ما ربحت التحدي. وين أسيل؟ وين أسيل؟ عن جد بدك تاخدي حمود؟ ايه. ولك حمودة بدك تروح معنا؟ رزيل بدك تروح معنا على ال market؟ يا أرم، بدك تشتري مصاصة ولا بدك تشتري طاطا؟ ايش بده يشتري يا بابا؟ بدي اشتري مصاصة بابا. حمودة بيشرب حليب، حمودة ما بياكل اكلات يا بنتي. حمودة، حمودة. اجت ماما. اجت ماما جابت لنا المعروك، جابت لنا المعروك. هذا المعروك يلي نجحت فيه أسيل. بسم الله. ولك حمودة رزيل بدك تروح معنا تشتري اكلات؟ يا ارم. وانت يا بابا ايش بدك تشتري لحمودة؟ يلا يا بابا، هلا انت جاهزة؟ جاهزة. بدنا نروح نشتري اكلات. okay، اعطيني بوسة كبيرة كبيرة يا بنتي. خيا. حمودة، حمودة. ها؟ خلاص. وصلت على الليدر يا بابا، بدك تنزلي؟ شو بدك تسوي؟ تشتري اكلات هلا؟ ايه. يلا جاهزة يا بنتي؟ جاهزة. يلا خليني اصطفي. يلا. استني بابا افتح لك انا. انزلي يا بابا. ده يلا بابا. اسيل تعي تعي بابا، تعي جيبي عربية بابا. استني استني بابا، هاتي ايده. بركي هون، بركي. يلا جاهزة؟ جاهزة. ده يلا. وين الاكلات يا بابا؟ ايه ضحكنا ضحكنا عليكي، ما في اكلات. ها. هاي لحمودة. يا بابا حمودة بده من هاي، من هاي بده من هاي. حمودة حليب، هاي للحليب. okay بدنا حفوض، بدنا حفوض لحمود. okay. حطينا من هي لماما، حطيها. يلا جبتها، هات ايده. شو هاي البيضة؟ ورجيني يا بابا، شو فيها؟ okay، بدك البيضة الصفراء ولا الزرقاء؟ زرقاء ولا الصفراء؟ okay، خذي البيضة الصفراء رجعيها لهون، والزرقاء عيفيها معك. وهذا ايش يا بابا؟ okay، حطي السميري. ها هاي، ها تفضلي. يلا تعي. شو كمان؟ يلا استني شوي. بسكويت. خذي بسكويت يا بابا، خذي لك وحدة طيبة. تحطيهم يا بابا. هلا بعطيكي واحد من هاد، اشتري واحد من هاد. اشتريت لك هاد، اشتريت لك هذا. راي قد المغرب يا بابا. يلا بابا انزلي تعي. سولي خي بابا تعي، امسكي هذا الكيس ده. يلا امشي يا بنتي يلا. طبعا اضطرينا نطلع بسرعة لأنه رايح يأذن المغرب ونحن عم نكمل تصوير، فراح نكمل بعد الإفطار إن شاء الله. بابا هلا بعد الإفطار وبعد الأذان راح نكمل ونروح على غير market، okay؟ أسيل بدك ايش؟ شو بدك؟ يا بابا هلا ما في بوظة، هلا يا بنتي بده يأذن المغرب ونروح نفطر، ده يلا ما ضل في وقت. ايه يا بابا بعد ما يأذن وناكل رح نروح ونشتري من غير market، okay؟ ركض طري. يا أسيل تعي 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 تعي، نسينا شغلة مهمة. ما بدك تقولي لهم يشتركوا في القناة؟ قولي لهم يشتركوا في القناة وحطوا like. تعي تعي لك أسيل، قولي لهم حطوا like، قولي لهم حطوا like، اعملي لهم هيك، حطوا like، قولي لهم أنا أسيل cute. يلا روحي. تعي بابا. استني بنتي. الله دي اطلعي بابا اطلعي. دي يلا بابا اطلعي، يلا بابا هاتي هاتي الاغراض، هاتي الاغراض. الاغراض بال bagage. وهلا يا جماعة رح نروح على الافطار ونفطر وناكل لقمتين حلوين، وبعدين نروح ونكمل على غير market. رح نروح على market جديد او على ال BiM. وهي حمود ولك رزيل فطران، انت فطران يا مفطر. bye، قول لهم bye حمودة، قول لهم bye، قول لهم bye bye. وهلا دا يجي معنا عمورة. مرحبا عمورة، شلونك؟ جاهز نروح على البيم مع السولة؟ يلا أسيل عاملين لنا بوسة كبيرة للكاميرا. يلا يلا يا بابا. تعي أسيل. شلون هذا طيب يا عمورة؟ شو هي يا بابا؟ فرجيني. هاي بسكويتات، شو في بقلبها يا عمورة؟ في قلبها بسكويت. بسكويت بالشوكولاتة، ما هيك؟ صارت ثقيلة، أشيلها أنا؟ نشيلها. هاتي عنك يا بابا. بشيل ولا ثقيلة؟ يا بابا أنا بشيلك هي، هاتي. أنا أشيلها. يا بابا ثقيلة يا بنتي. بشيل هاي أول. إيه. شيلها أيدك. إيه. okay. صح؟ أشيل أساعدك يا بابا، أساعدك يا بنتي. أسيل، أسيل شافت زحلوطة ويا جماعة ما بقى تهدى إلا بدها تطلع. والدنيا عتمة يا الله. بابا أعطيني إيدك. يا بابا زحلوطة بنص الليل ما بيصير هيك يا بنتي. وقفي هون أول شي يا بابا. زحلوطة لمرة واحدة بس، okay؟ يا جماعة الدنيا ليل وطالعتنا في عز دين المساء. رح نطلع كمان طابق لفوق. تعي نطلع طابق لفوق، ما بتخافي، إيه؟ لا تخافي يا بابا. يلا يلا بابا يلا. اوه wow، جاهزة؟ لك جاهزة؟ يلا أنا بطلع معك يا بابا. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. كويسة؟ اه؟ عجبتك يا بابا؟ حاج دي حاج، يلا الدنيا ليل يا بابا، خلينا نروح لا حول ولا قوة إلا بالله. اشترينا لها الأكلات وهلا رح نروح على البيت ونجمع أكلات ال market مع أكلات المول ونشوف. أسولة؟ أسولة؟ وين أسيل؟ وليك رزيلة. أسيل وين أسيل؟ شفتوا لي أسيل؟ وليك شفته. تعي رزيلة. يا أرمي. تعي تعي بابا، حاجة تصيحي الدنيا ليل عيب. يا جماعة لهون بنوقف شوي لبين ما نروح على البيت. اعملي لهم bye، اعملي لهم bye لنسكر الفيديو بابا. واحد اثنين. مرحبا يا رفقاتي، ورجعنا لكم هلا من جديد مع الاكلات. جاهزة يا اسيل؟ جاهزة؟ وهي اكلات السولة جبناهم مرتين اثنين، صح؟ صح. هلا بدنا نفتحهم كلياتهم، okay؟ Okay يلا. Wow. اول شيء بنحط البطاطا هون. هاي هاي بسكويتة. هي هون، استنى شوي. وهي الاكلات هون. وهي بسكويتة. مصاصة. هيا ألي. لا هيا ألي. هيا ألي. هيا ألي. هيا ألي. وهيا مين؟ وهيا مين؟ Wow، شفتي الأكلات يا أسيل؟ هي. أول شيء، أول شيء رح نفتح البيضة ونكتشف سوا شو في بقلبها. Okay؟ Okay. وهي البيضة ترارارا. خلينا نشوف سوا شو في بقلبها. بابا. نعم. أنا بدي أفتحها. رح يكون فيها مفاجأة يا بابا. أعطيني أعطيني أعطيني. رح نفتحها مع بعض. بابا أعطيني إياها. يلا هلا أفتح لك إياها. Wow. أعطيني إياها، أعطيني أعطيني إياها أنا. Wow، شوف، تعي شوفي، تعي شوفي بقلبها يا ياسين. وهلا اسيل رح تفتح لنا البيضة يا جماعة. افتحي يا ياسين. Wow. يا بابا. ايه. هاي البيضة فيها أداة سحرية حلوة كثير. ايه. تعرفي شو هي؟ ايه. طيب أول شيء رح نفتح السميري. أول شيء رح نفتح السميري هون. ورح نفضي هون. Okay؟ Okay. وبعد ما نفضي السميري رح نسكر الغطاء بهذا الشكل. ها. وهلا هلا نفتح تمه. هفتح تمه. افتح ايده. ترارارا. بابا في لعبة. فرجيني يا بابا. شوف. هيا هلا Wow، لعبة بالنتية يا بابا، فيها مراية. وهلا هلا رح نفتح افتح جيليكوب. جيليكوب. جيليكوب ولا لا candy. Candy. Candy ولا جيليكوب يا بابا؟ Candy. يا بابا مو بسنة، لا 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 لا، خطأ. بعدين هون افتحي تمك، هون سنة واوا، شوف شوف سنة واوا هون، اي سنة واوا. لا افتحها ايد. افتحها بالايد. Yes. هي. طيبة؟ دوقيني انا وحدة يا بابا، طعميني وحدة الي. والله هذا حلو كثير. ها. هيا لك قفال. Okay. Okay. wow، هي بقلبها سميري. wow. هون هون فضي هون يا بابا، استني شوي، فضي هون. okay. okay. بام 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 بام. وهلا هلا رح نفتح. هلا. هاي هاي. دين دين دين، هون طلع. أساعدك يا بابا؟ ايه. ها؟ تشيك. wow، فيها شوكولاتة هي يا بابا. هلا رح نفتح هاي. أنا بساعدك شوي. أنا اللي أساعدك شوي. أنا بساعدك شوي. هيا علي، تلعبي معي تحدي؟ قومي. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. مارشميلو. دوق. عم. ولهون يا جماعة بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى انه يكون ينال اعجابكم، وهيك بيكون أسيل تحقق امنياتها، واشترينا لها لعبة، واشترينا لها اكلات، واشترينا لها شغلات كتير كتير حلوة، واستمتعنا كتير بهالفيديو الحلو. يا ريت اذا عجبكم المحتوى تدعمونا بزر ال like، ولا تبخلوا علينا بالاشتراك. ولهون بيكون وصلنا للنهاية، وعاملين لهم bye.